السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول، كل يوم يكون في فيديوهات. فيديو اليوم كمان فيه عدد كيلات عالية، فيه مواجهات كثيرة، نزلنا بحاويات، ومثل ما بتعرفوا ملك الحاويات، نظفت لكم الحاويات من اول وجديد، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. اذا كنت اول مرة عم تتابعني لا تنسى تحط like، تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا القديمة. وبتمنى لكم مشاهدة ممتعة، وخلي هلا بترككم مع الفيديو، ما راح اطول عليكم مشان ما احرق لكم الفيديو. فبتمنى لكم مشاهدة ممتعة وان شاء الله يعجبكم الفيديو، وتحياتي لكم والسلام عليكم. الكل لاقي لك رمان انت داويك. لا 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 لا، في عالم في عالم. تعال عمو تعال، تعال عمو عمو. انت شو كان معك انت اليوم اللي كم بدك؟ وين اختفيت ولا؟ عيبلو ولا عزيم؟ عيبلو عيبلو. ما تطحوش وتقلي هيل متشو. دي ناس عندي team كامل. ناس والله ما عندي طلق انا. فين يا زلمة؟ هات دم إذا معك غرمان. ها؟ دم. هيك انا صرلي ساعة مسكر الصوت. تعال شيلوا سلاح هذا ال bot، يلا. ايه ده؟ ايه ده جايين معك؟ يلا. يخرب بيتك يخرب بيتك، شو عم يسوي كل هدول عندك؟ مين واحد؟ يا احتمال يكون squad، مبين عندي اثنين هن. والله ما شايف حدا، كيف شايفه؟ واحد بيت الاحمر اللي قدامك، وواحد ليكو، والثاني بيت الابيض. طلع حدا منهم؟ هيك قدام مش قطعنا. وين جماعتك؟ تعال انت. شباب شيلوا بعض. No, no. No. بلش فيك انت وياه هلا. Enemies ahead. Enemies ahead. ابو طعجة انت وياه. وين؟ نزلني نزلني. جانا واحد جانا واحد. bot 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 عم فنشني، bot bot. ادخل لجوا ادخل لجوا. يلا تعال. اعطيني دم رقم 2. اقعد. لك جماعته هنيك. ها. لك بس بدي طلق روسي انا. والله ما معي شيء انا. عليكم. جماعته هذا اللي جماعته هذا اللي اصلا ما بدي اياه خلص. يا باطل. طلع طلع طلع. عم بعرشكم ما خليتوني ولا kill. وين جماعتنا؟ هذا جبته بالكار مثل ما جبت شيركو والشباب. يا روح روح روح. يلا روح. روح. لا تبع خروف. إيه. ليش؟ ها؟ ليش؟ اسمع، ليك الشباب موجودين والشباب شهود وليك العالم. هيك سيارة فوق. ما حسبوا لي بالاخير كمان. الله يسامحكم. الثاني بينزل واحد بيركب الثاني بينزل. ليك سيارة فوق عارف هي مدمجة. هذيك مدمجة تعال تفتحها تحتفحها متشو يا غدار. وين رايح ولا؟ تعال تعال شوفي. جيب سيارة. هلا رايح مشان السيارة انت؟ ولا معك شي محرز عم تهرب مشانه؟ شباب الحقوه الحقوه تعال. هلا بس يضرب ال flare اللي عنده، اثنين يمسكوه وواحد يروح يلود. لا لا قنبلة قنبلة واحدة. فجروه. بس نشيل ال flare يا بنشيله. زلمة. بس نشيل ال flare بنشيله. قلتك؟ إيه. السيارة لشخص واحد. بس أنا لازم أروح أضرب وأجي. كيف سيارة بس لشخص واحد ولا متى؟ طلع محمد اسماعيل، طلع اسماعيل، طلع طلع 24. ليك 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 مصطفى، روح انت وشو اسمه، انا وشريف نكمل مشي، انت روح اضرب ال flare خليه هو معك، ونحن رح نجيب السيارة ونجي نشوف سيارة هون. انت تخلي هاد كمان معك. خلاص بس هو حدا قرب لك على ال flare غيري يقول ماشي مشان نفجره. على العيد، على العيد، على العيد تفجره على العيد. صحيح امتى العيد؟ كنت اسوق. وين راح؟ راحت شو عملت؟ ما بعرف، راحت على الجسر. محمد هات هات الموتور، راح اجيب لكم سيارة وجاي. ليك ليك يجوز فريق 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 فريق. عاد انت ويا ولك. خلي سيارة هربت ما بيهرب هذا. ليك الزلمة جاي عندك. والله كفو. صباب اتركوني سي ثغلة صباب. لا خليكم عم تلوتوا ها. يلا نحن نلوت. اوه scope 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 scope، ما حدا يقرب علي والله بسوي scope ها. روح. لا اله الا الله، بس خلي انت شو ما بدك. معك معك لو شريف. يا العكر وتقول لي ما معك شيء. شباب صحيح تشوف ما عندهم شيء قطعة من فور هدول؟ انت مالك شيء. لا شا... لا لا اذا هيك تفضل. لك خلي سكوت. اكيد راح يجونا، بس ديروا بالكم والله علي من وين راح يجي. ليك ليك اجا. وين؟ فريق فريق فريق. ليك ليك يا الله. طعمته head. وين هنن يا زلمة؟ خذ انت. لا يا الله لا لا، شو صار لي aim ي يا زلمة؟ والله aim اللي عندي صاير زبالة. يلا جايك مسعود. شو حدا يضرب لنا سموك هون؟ شو بتعطيني اذا بشيلك؟ مسعود شو عندك تعطيني؟ بسكوت 8. بدنا سيارة تجيب هاي السيارة مسعود، نطلع انا وياك، خلي هدول ي loot، هدول ما بيشبعوا loot. والله تخيلوا سماي يا زلمة، هو صار هذا بيركض. تعال مسعود الغالي، خلينا يجيبوا باقي ويجوا. لقد انقذت حياتك يا مسعود. ايه ايه فين؟ يعني انا وياه صرنا اخوة، لهيك بدي ضل احميه انا. انا وياه صرنا اخوة. اركب اركب حبيبي. انا خليني اخذك على ال drop بما انه شالوا لك الخوذة. ولا تخاف، اخوك بظهرك ان شاء الله بيموت قبلك. ما بيطول. ليك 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 وين وصلنا؟ ابو شريف سلم لي على حالك، ان شاء الله تشيلك ال red zone ابو شريف. يومين شالتك؟ نزلت حدا. لا لا اجت قدامي. اوه راحت. والله لو شايلتنا لخليك ترجع تشيلنا مثل حباب. ما بيجي، انا بدي اخذ مسعود على شو اسمه، ما عنده خوذة. خلص انزل مسعود، انا احميك. يا عم بعيون الشيطان. هي نروح. شو؟ تعي عقولة جماعتنا الكراد. هوب، مين ابو رمانة؟ ليكو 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 على البناية. Enemies ahead. Enemies ahead. ايه شفته. طالع لي راسك عمو. Enemies ahead. جبت لا يا واحدة. الله، والله لا ما عندي تعبان. اوه تعالوا شباب، تعالوا تعالوا سكوادات هون، تعالوا. قدامنا قدامنا قدامنا. ما تدوش مع البيت فيش. لك اللي هنيك نزلت اثنين ما بدي اياهم يشيلوا. افنش لك واحد. انا نزلت واحد. كلات هدول بس اللي على السطح شو؟ نزلته على السطح. كلات. كلات على السطح؟ ليك تعالوا جماعة اللي هنيك. تعالوا ليك في واحد عندي. وين انت؟ ليكو عندي عندي عندي. كفو! لك كفو بربي، كفو كفو. ايه انا اللي قتلته. لك كفو منك، كفو انت. لك لا هذا قنبلة دخانية، فكرت قنبلة ثانية بدي ازت لي. يا زلمة اللي زي هذاك يكون قريب ويسمع الصوت ما عاد يجيب اولاده بحياته. شباب ليك نحن أربعة ماشي؟ وعم نقول نحن حريفين البوبجي، ما هيك؟ يلا تعالوا لعندي. لا تقول تفجرنا. ايش هدول؟ ايش هدول؟ عم تكبون؟ نواجهه بس بالقناصات تنشوف نجيبه ولا لا. ليك شلت الأم انا. لمين كان؟ هات هات الأم. أرى drop. بلكي بلكي بصير شهيد ال drop. شهيد ال drop يسموني من كتر ما موت عدروبات. تعال نطلع غنية على شهيد drop. وين هذا؟ قاعد تسمعني معلم؟ يلي على مين فجر؟ مين بضربني قنابل؟ ليك هو هنيك شباب. Enemies ahead. Enemies ahead. ما حدا يوصل من هون، تعالوا. لا ترى مو ما يبين. وين هو؟ كان هيك واحد بيان لحاله مسكين ما عاد يعرف يلعب. تسمعني ولو؟ الو، عنده جدار حماية. ما توصل ما توصل ما توصل ما توصل. تعال. ما فيني اقتلها. معه DP ها. قربوا قربوا ما ابو شا كل ما له علاقة. وانا كمان فيني اوصل من هنيك وشيله ها. شهيد الدروب يسموني.